What's up everyone، فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله اليوم غادي نمشيو نشريو واحد اللبسه اللي مقوده، préparez خدمه، غتمشيو معايا في هاد ال journey ان شاء الله. Glad to see you. غادي نتريبورطاو دابا لندن، okay؟ Oh my God. شوف لي كاملين تكونوا بخير. حنا وصلنا دابا لندن، حيدوا النظار ياك، it is what it is. وصلنا دابا لل centre ديال لندن، Tottenham Road Court، وندخلوا لل Primark ونضرب واحد اللبسه في شكل. خاصني complet الصاد، باغي نصور شي فيديوهات في شكل واحد العالم اخر عاوتاني ديال واحد الخدمه. هذا هو الفيلم. So غنمشيو نضرب واحد الدوره، ويمكن غادي يجي عندنا واحد الدري كتعرفوا، راه بان معايا في الفيديو الاول وبان معايا في الفيديو الثاني. الدري الله يعمرها دار، ادم، shout out to ادم، best friend ever. دري عشيري مقود، vibes بحال بحال فيلم وهذاك، ونخلقوها شوية ومن بعد ندوزو لشي restaurant marocain هنايا. ما عمرني مشيت لشي resto مغربي، ونشوفوا واش عندهم من حوايج ومن نيت. What fuck، ضربوا شي طاجين، تشاهد شي طاجين واحد الراب. غنمشيو دابا لل Primark. Primark كنقلب دابا الكاميرا باش يبان الفيلم كي داير، فهمت؟ هذا هو، هذه هي القضيه. هنا القضية شوية عامره، اليوم الاثنين ياك، ما خدامش، اللهم تجي هنايا تصور شي فيديو يكون مقوي ونشوفوا كيفاش غادي يكون ال plan. اليوم حاولت نجيب بكري، تقريبا الاغلبية ديال دوك الحوايج كيسدوا بكري. غادي ندوزو هذاك هو Primark، هو هادشي اللعيب، وندورو شوية في Oxford Circus. المهم الا مشيتي مع الطريقة هادي كتمشي ل what the fuck، I forgot the name. المهم من هنايا ونتسناو تيجي عندنا ادم الا سهلة. دابا قطعناه ومشينا من هنايا. المهم حنا دخلنا لل Primark، هاك الكاميرا ونشوفوا ديك القواده اللي كاينه هنا. هنا كيفاش كاين حتى شوية من الناس في الثمن. واخا انا جيت باغي نشري complet، شحال هذا complet هرب لك، علاش من بعد واش عارف؟ لا شوف شي حاجة personnelle، شي هاد اللون ما حاولش يجي معاك الرجوله. انا ندخل نجرب، واخا غالي دا شي 45 pound، فهمتي؟ يكون خير. كاين هادو، كاين هادو، خاصني شي حاجة professional وصافي، فهمتي؟ ماشي ضروري complet. كاين خونا مقود اللي ضارب هذيك، شتي 45 كيبان خفيف. الناس كيمشيو ل Marks and Spencer، انا جاي Primark. والله حتى كاين قواده 25 زوينه، والله حتى زوينه. ناخذ بحال ولا غنجربهم كاملين. كاين ال bleu، كاين السروال حتى هو ناضي. نضرب الخضار ونجربهم كاملين بالصاد، نجربهم كاملين. هاي كاين جماعة هاد اللون، غادي ناخذ هادو كاملين كل واحد منه واحد واحد، نمشيو نجربوهم في البيت ونشوفو كيفاش القضية. Okay، بغيت ناخذ هاد البلاصة وانا من الصباح هو داخل الصاد، والله من الصباح وانا كنتسنى على قبل باش ندخل لواحد ال room fitting room ياك. ولاد القحاب من الصباح هما داخلين الصاد، هربوا ليه هنا فين داخلين ولاد القحاب، باينين جوج الناس. عارف كتكون تكي وتقول لي علاش ما كتدخلش ليه، هادي صغيرة الصاد، انا باغي نصور. اخيرا خرج وحق الرب بغيتي ديري يا صاحبي يهرب لك. المهم نحاول نلبسو ونشوف كيفاش غادي نلبسو. شوف معايا complet ماشي كبير بزاف. 32 كيجي شي ديال سا اوكي. شوف دابا قميجه، شوفوا كيفاش غادي تمشي. دابا قميجه كحلة، قميجه كحلة، عطاوني هاد يريد لي الصاص، عطاوش لي بالكحله. نجرب داكشي ديال الاعراس، ديال العرس، كيوجد العرس. شوف دير شي عرس ونجي عندك، دير العرس عرض عليا والله تنجي. اي واحد دار العرس يعرض عليا نجي عنده، ضروري ال cadeau، ضروري يجيب لك cadeau. الريحة هذيك اللي كيجيبو لكم من برا، كاين original، فهمتي؟ فيرزاتشي ولا شي قواده بحال هكا، شي cadeau واحد شي بركة، فهمتي؟ يهرب لك. لا الزرق ما كيجيش مع هذا اللون ياك، كيجي البيض. ما جاتش ياك، ما جاتش. انا لو غادي ندير اللون الكحل احسن، ولكن ال size ديال القميص جاني هو هذاك باقي. لا slim كذا العيباش هو شي نوط. ال size ديال السروال راه مزيان، 32 32. فراسك ما كنتش عارف شنو هو ال size ديال السروال اللي كنلبس، ولكن شوف والله ماشي لبسه ماضيه وحق القميص جاية هو السروال هذا مخرب. ممكن نضربها مع الجاكيط ونشوف كيفاش داكشي. واش حنا ديال ال complet غير بيني وبينك، ولكن شوف داخلين هنا ناري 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 ناري. داكشي زاد عليك تقول لي كي جات لي اللبس مقوي فيلم ناري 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 ناري. دابا كيجي داكشي شوف تقول عندي شي مليار. شوف انا عندي مليار، مآمن بهاد الفكرة. It is what it is، it is what it is. هاد اللون شوف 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 والله ما طالقه. هادي مزيان، هادي باينة ندخل عليها، هادي كنجربو الاخرين، فهمتي؟ حنا جينا نجربو. لا الكحل مع الكحل ما كيجيش، فهمتي؟ ولا هادي كبيرة واقيلا شوية، يمكن هادي كبيرة شوية. لا شوف هادي الكحل بان لي ما كيجيش معايا، انا ما كيجيش مع وجهي الكحل. Basically الالوان باش هي اللي كتجي معايا. انا غنجرب الثلاثة في الكحل وعلى الله. The most important thing جرب هاد الشيء، فهمتي؟ So basically ها هما ثلاثة كحلين، different sizes، وشي وحده من السروال كبير، ماشي مشكل، فهمتي؟ حنا دابا غير كنجربوا نشوفوا ال color واش كيمشي مع وجهنا ولا لا. قول لي شوف ما كيجيش، فهمتي؟ ضروري اللون باش، حيت وجهي beige. So basically the last one، so let's try it. صغيرة، عرفتي؟ كنشبه دابا، كنشبه دوك الباكستان، فهمتي؟ دوك خوتنا افغانستان وداك الشيء، وليت كنشبه لهم بهاد اللبسه، ولكن هادي. So finally هذه هي اللي جات معايا، فهمتي؟ هذه هي اللي رداتني مقود السيرة ديال داكشي ال old money، old money، دوك اللي داز خربوها، فهمتي؟ انا بغيتكم تستمتعوا معايا كيما انا مستمتع. ناري ناري ناري، واش الشركة دايرين؟ الله يشعل اخر. شوف، ان شاء الله ملي نولي مليونير، نولي مليونير. كما كيقول سيمو لايف، بغيتي دير معنا الفلوس، ما عليك الا تانفيستي فلوس، انفيستي فلوس في راسك، اهم حاجه، اهم حاجة هي راسك. المهم ضربت على هاد التيشيرت حتى هو عجبني، كيبقاو بعد شتي نوليو لاباس علينا وجيو نشريو هاد التيشيرت، ولكن شوف كيبان نار، كيبان نار. المهم I hope everything's going well with you guys. يلا اشترينا ديك الخوادة، ديك ال costume، واحد السبرديلة. It is what it is. غنتركبوا شوية، نتسناو الا بغى ادم يجي. اشتري دابا راه كنتمزك وكندوي، يا ربي يكون الصوت كيتسجل. ما نقصيو ولا نتسناو شي يجي ادم باش يطلع مع زعما الحماق، هو راه حماق وانا حماق وتلاقينا، باش يكون الفيديو شوية زوين، فهمتي؟ عجل الراس لعيبات، وراه عادي، انا موالف كنصور راس. دابا هذا هو اشهر street دابا في UK وفي العالم، Oxford Circus. جينا هنايا باش نشوف واحد الدري عشيري سميتو ماتيو، ماتيو مقاود، راه هو ماتيو. انا دابا ما لابس النظاظر، نغامروا نديرو ديك القطعة ديال المغرب، صافي نديرو القطعة ديال المغرب. Fuck، شو معنا تلاقينا مع ماتيو. Hi ماتيو. Hey, Hare Krishna, Assalamu alaikum. You're amazing. He's amazing. We're out here in Dean Street, one of the busiest streets in London. We're out here, we're monks trying to spread the message of love and positivity, how to reconnect everyone to God. I'm not saying nothing. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. شو راكم تكين؟ Don't take me serious guys. الدنيا راه عامرة، هاد street كتعمر من أعمار les streets، راه إلا جيتي ليه في أي وقيته غادي تلقاه عامر، بحال كتقول نيويورك ولا شي فيلم، فهمتي؟ كاين صداع في ال background، ما غير ما شريناش المايك وداك العالم، فهمتي؟ تنشارو. الصاد الطريق ما كتساليش خليها. الدراري شوف، سمحوا لنا على الفيديو ياك، I do apologize، فهمتي؟ فيديو ما صوبتوش هو هذاك، وكاين الفيلم اقسم بالله التليفون طفى، فهمتي؟ ولا طفى التليفون راه صافي، يعني الفيلم ساهله دو هذه القضية. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، like، subscribe باش نديروا شي قواده اخرى نعيشوا الفيلم. المهم ما تدوش على هذا ال plan، فهمتي؟ شي عالم اخر كشي ديال. شوف انا والله ما كنبغي نبوستا شي حاجة على هاد اللعيبة هاد، ما كنبغيش نبوستا شي لعيبة على هادشي، ولكن هاني فهمتي؟ جاج ما جاش فوقيتها كون فيلم وهذاك. كنبغيكم ان شاء الله وفي ريوسكم، وديما امنوا براسكم، واللي بغيتوه غادي توصلوا ليها ان شاء الله.